بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. أولًا يعني كما وعدت الجميع إن شاء الله باش نوجد لكم كيفية يعني comment calculer les actes vaccinaux surtout في الnouveau calendrier vaccinal. واش يلزمنا؟ يلزمنا يكون الfichier sur Excel. Tout d'abord أنا خدمت un fichier sur Access وين ما كانش le taux يعني ما كانش les actes باينين exactement. الحمد لله ربي وفقني إن شاء الله بمساعدة واحد الأخ صديق من الأردن، عطاني كيفية يعني لا فورميل exact pour calculer وسيّيتها أنا وياه والحمد لله فاتت. أول حاجة إلا كيكون عندنا un fichier sur Excel. الfichier هذا c'est une base données فيها المعلومات كاملة على الأطفال، الصحة تاعهم، السنة يعني la base données naissance les actes vaccinaux تاعهم قاع اللي داروهم. واش تقدروا تضيفوا في هذه لا باز وهي essentielle هي لا colonne âge l'âge تاع l'enfant. هل لا colonne فيها une fonction اللي لابد نضيفوها، يعني ما يهمش لا position تاعها، ولكن لا position تاعها لازم تكون من بعد في لا formule لازم نعقلوا عليها هكا، لازم نعقلوا عليها. لا formule تاعها واش تقول؟ لا formule تقول باللي اعطيني لاج تاع l'enfant من لا date de naissance تاعه ليومنا هذا. لا fraction d'année c'est une fonction fraction d'année E2 هي لا date de naissance هاي وينها، والفرق بينها وبين لا date تاع aujourd'hui تاع اليوم اللي رانا حنايا هنا نتوما ما تشوفوهاش هي لو 4/2/2008 ديمونش 4 février 2018 بلوتو. وهنا كيما راكم تشوفوا l'enfant عنده plus de 1 an يعني 1 an et demi فايته، ولكن نقدروا نديروا الميثود من بعد دوك نوريها لكم كيفاش نرجعوا غير باش نشوفوا. هذه لا باس تاع 2016 اللي تبدا من 2014 24/4 2016 يعني الناس اللي بداو لو نوفو كالندري فاكسينال لي جون ولا لي زونفون لي زادو ابارتير دو لونسمون تاع ولا لونسمون تاع النوفو كالندري فاكسينال. كيما راكم تشوفوا هنايا عندي من لاكور 2016 من 24 افريل حتى لو 31/10/2016 يعني لا باز اللي قدرت نتحصل عليها مع الجماعة تاع اللي يخدموا معانا. تحصلنا على هاد باش نديرو لي زيكزومبل. ماذا بيا جماعة لم يسمعوا فيا يرسلوا لي اون باز دوني اللي فيها حتى لبلوس دو ماذا بيا 5000 ولا 6000 اونفون نقدروا نشوفوهم ان شاء الله. دابور نبدو بسم الله. لازم السيبور كيما تعرفون نهضروا شويه على السيبور. السيبور تاع لي زاكت، السيبور تاع لي زاكت ها هنا يكومبورت هاد لي بارامتر اللي نقدروا نحسبوهم. شوفوا لونتيجين ولا الفاكسان بي سي جي هنا اون جون انا درتهم خاطش قبيله من قبل كانت عندنا شويه اللي نديروهم دي تي سي بي من لونسيان كالندري فاكسين، وكنا داخلين في النوفو كالندري فاكسين يعني نسموهم بونتافالون مالغري وين رانا بدينا يعني نخدموا بالدي تي سي بوحده ولا اش بي في وحده ابارتير دو يعني دو لا ميزون كارونتين تاع الفاكسان بونتافالون والبنومو اوسي، ولكن لازم نحسبوه كانه بونتافالون خاطش لو طو دو كوفرتور فاكسينال مازال يتحسب اونصومبل مع بعض. وهاد لا ريبريك تاع طو كوفرتور فاكسينال ان شاء الله نديروا لها اون فيديو واحده اخرى ان شاء الله. نرجعوا للنومبر داكت فاكسين. حنا واش نحتاجو في هاد لازم نحتاجو يعني الموا اللي نحوسو نخدمو. هنا كيما راكم تشوفو الفوق لي موا قاع تاعنا هنا
وهنا c'est une fonction اللي يقولها شوازيزي يعني ابارتور دو منا ابارتي تاع لا سيلول هذه يعطيني باللي هذه واش تاهو الموا واش تاهو، ونحتاجو لا دات ابارتير اي او يعني دو او 1 جانفي 2016 ل 31 جانفي 2016، ونحتاجو اون كولون ولا اون فونكسيون هنايا. لا فونكسيون هنايا راني دايرها في البلايص وين نوفو كالوندري فاكسينال. لا فونكسيون واش تقول؟ لا فونكسيون تقول النومبر يعني يحسب لي لو نومبر تاع لي زونفون ولا تاع لي حنا هنا نقولوا لي زاكت تاع لي زاكسيون اللي ندارو في لا في اون لا في اونفون لا في اونفون هذه لا في اونفون هذه لا في اونفون من في لا بلاج. لا بلاج هذه هي معناها لا بلاج هذه هي لا بلاج لا لين اللي تجي مهوده. لا بلاج هي لا لين اللي تجي مهوده. لا بلاج لا لين اللي تجي مهوده. لا بلاج بي بي. هنا بي بي هو بي سي جي. هنا الكيو كيو كولو كولو هي الفي بي. بي بي بينها يعني حسبها لي في الفترة الممتدة في السي ان بين هذه الفترة وهذه الفترة. سي ان سي ان هي ابارتي دو حتى لوقتاش حتى اونتر سي ان في الانفو كذلك. في لافي اونفو الكاكا موان دو ان لا تعقلوك بين قلنا لو كاكا هو لاج تاع لونفو صاي. لاج تاع لونفو يكون اقل من سنه. شوفوا هنا كون نغيرو هذه اقل من سنه غير هنا باش تشوفوا. حنا قلنا لونفون هنايا حنا نحسبو موان دان، وهنا لي زونفون راهم كبر من عام. شوفوا حنا نغيرو غير في البي سي جي وعندنا 1900 لا تعقلوا 1951 واش يعطيني من البرومي للبرومي. البرومي يعني جونفي 2000 ما كانش عندنا الكالندري فاكسينال، وما عندناش ولادنا كاع اللي راهم هنايا زايدين ابارتي دو 24 4 2016. مالا واش نديرو نرجع ندير له من الان افريل 2016 حتى ل 30 4 2016. شحال من واحد داير بي سي جي 60. علاه ما تبدلوش الاخرين؟ خاطش هنا رانا دايرين اقل من عام وهنا نديرو اكثر من عام. وحنا هنا قلنا له عطينا غير الناس غير الولاد اللي زايدين وين نتا وي فوالا زايدين في افريل. كون نبغوا نمشيو هنايا الولاد كاع اللي زايدين حتى 31 10 يعطيني 1522 خاطش كبر من عام. وكون نرجعو هنايا موان دانا واش يعطينا؟ يعطينا زيرو. ما عندناش واحد تفصد قل من عام في هذا التاريخ اللي هو لو ديمونش 4 فيفري تفصد قل من سنة. دركي باش نشوفو هنا الولادنا راهم كاع الولاد هنا كاع راهم كبر من عام باش نشوفو اكزاكتومون كيفاه راه تمشي. سمحولي ندير عفسة ماشي عفسة يعني نغيرو في لادات. نتوما هاد المرحلة ما غاديش تشوفوها تغيير لادات خاطش يعني اللوجيسيال اللي راه يشد في الكابتور ديكرون ما يوريهالكمش دوك نهدرها لكم. ونتوما سيوها عندكم ان شاء الله كي يوصل عندكم الفيشي سيوها عندكم. نمشي لادات كليك فيها دو فوا نبدل لادات ندير شونجمون تاع لا داتولور نبدل لاني نديرها 2016 ونخليها ديسمبر 2016 لو 31 ديسمبر 2016. ندير اوكي. لا دات هنا بالك تبان لكم هنايا هاي ولات لو ساندي 31 ديسمبر 2016. ونروح نشوفو هنا غادي نغيرو في لا دات. هنا شوف مالغري غيرنا في لا دات نورمالمون يحصل حاجة
ولكن